وسهلا. الحمد لله رب العالمين. أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا ومتابعينا، أهلا وسهلا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من المعرض الدولي للتجميل في فلسطين في قصر المؤتمرات. قبل ما أبدأ الجولة ومع الإشي الحصري والمميز في عالم البشرة اللي بنصحكم دائما تيجوا عليه، لأنه فعلا هو صحي وطبيعي، وبنفس الوقت بس أحكي لكم شغلة واحدة مشاهدينا ومتابعينا اللي بتابعونا في كل أنحاء فلسطين. المعرض فلسطين الدولي للتجميل في قصر المؤتمرات في بيت لحم، تعالوا واغتنموا الفرصة، عروض كمان جوائز وهدايا كمان في خلال المعرض. ولا تنسوا عن جد معرض يستحق انه نكون معاهم شركاء في هذا اليوم. واليوم راح نكون مع عنوان حلو جدا وبارز للبشرة. شوف شو اسمه: مصنع وشركة لآلئ البحر الميت للصحة والعناية بالجمال. يعني شامل متكامل. تعالوا ندخل او نغزو هذا المكان الحلو ونشوف شو الشغلات الطبيعية بيقدمها، ومباشرة في هذه الأجواء منتجات رائعة جدا، وزي ما حكينا طبيعية وعناية بالبشرة. احنا اليوم حصريين مع لآلئ. اول شيء يعطيك العافيه دكتور. الله يسعدك العافيه، حياك الله. يعني هذا شيء احنا نفتخر فيه، لآلئ البحر عندكم شيء يعني شيء مميز، بس هو يعتمد على الطبيعه اكثر شيء. وبعدين يا جماعه صحي وامن كمان، هذه مهمه جدا يعني، ومن وزاره الصحه مرخص كمان، وبالاضافه انه شيء طبيعي. وهذا شيء بهم الزباين، شباب صبايا ستات كبار صغار، كله من وين؟ من لآلئ البحر. يعني تحكي لنا، تعرفون عن شركتكم؟ نعم، انا دكتوره هندسه بيئه. اوكي، واصل يعني. فعشان هيك اوكي. طب دكتور، يعني تحكي لنا عن الشركه ومنتجاتها والشغلات المهمه اللي بتقدموها للناس، خاصه لانه طبيعي وصحي. يعني احنا من خلال العمل السابق في قطاع البيئه والمياه والبحر الميت ونهر الأردن، لفت انتباهي انه منتجات البحر الميت فلسطينيا مش موجودة في الخارج. في موجودة منتجات إسرائيلية، مستوطنات إسرائيلية زي هافا، منتجات أردنية. فأخذنا قرار انه ليش احنا ما يكون في منتج فلسطيني يكون خارج هالنطاق. هلا البحر الميت معروف انه هو منتج على الطبيعي، سبحانه وتعالى خلقه وحط فيه معادن مش موجودة في محل تاني. فمعروف يعني تاريخيا البحر الميت انه محل علاجي لكثير من، خاصة الامراض الجلدية الصدفية، الاكزيما، حتى حب النمش كذا. فاخذنا قرار انه نخوض هذه التجربة، وانه نكون احنا اول مصنع فلسطيني اللي فعلا يستخرج طين البحر الميت ويدخلوه في منتجات. فانطلاقتنا كانت في نهاية 2016، والحمد لله يعني رغم الكورونا السنتين، لكن هذه ساعدتنا بترتيب أوراقنا والتواصل مع الخارج. تجاوزنا الكورونا الآن. نعم. فاحنا اليوم لنا اتصالاتنا، سواء نقدر نسوق بالاتحاد الأوروبي، في تركيا، كانت أمريكا، إيرلندا، بريطانيا، كندا، أمريكا اللاتينية، جنوب شرق آسيا. تحديات كبيرة بحكم أن فيه صناعات ثانية وبرؤوس أموال أضخم وبتسهيلات أكبر، لكن احنا الحمد لله متفائلين وبنحاول نقدم شيء طبيعي بالدرجة الأولى، في نفس الوقت أنه يحمل شعار صنع في فلسطين. واهم شيء انه صنع في فلسطين. طب هذه اللآلئ شو الشغلات اللي ممكن نركز عليها في هذه اللآلئ؟ يعني عن جد لما نحكي عن لآلئ البحر الميت هم العنوان، فعشان هيك بنحكي لكم شيء طبيعي وصحي وآمن، هذا أهم شيء دائما نبحث عنه. هلا البحر الميت معروف انه فيه حوالي 30 معدن مميزة مش موجودة في البحار الأخرى. طبعا هاي المعادن تدخل في تركيبات كثير من منتجاتنا، كل منتجاتنا فيها أملاح بحر ميت، معادن البحر الميت. في عندنا عدة تشكيلة كريمات، عرفت؟ في شيء كريمات للوجه، في كريمات للايدين، في مقشر للجسم، مقشر للوجه، في شامبوهات، بلسم، في طين للجسم، في عندنا ماسك للوجه، في اكثر. طبعا بندخل معها كمان زيوت طبيعيه ثانيه، زيت الجوجوبا، الارغان، المكاديميا، الالوفيرا. فكليتها بنركز على المنتجات الطبيعيه واللي ندمجها ضمن هذا الشغل. في اكثر من منتج موجوده، وضمن صفحتنا بقدر يفوت على التفصيلات. ومقرنا الرئيسي احنا في بيت لحم، ونفتخر بوجود هيك صناعة فلسطينية الحمد لله. مدى استجابة الناس للشيء اللي دائما بيبحثوا عن الشيء الصحي والآمن والطبيعي، يعني هذا مهم جدا، مش الكيماوي بالعربي. طيب مدى استجابة الناس لهذه اللآلئ؟ نعم، الناس اللي عندها وعي للمنتج الطبيعي وبتبعد عن الشيء الكيماوي وبدها نوعية جيدة، ما في أي إشكالية بالداخل وبالخارج. يعني أنا مشارك في المعارض في الخارج، يعني
باضعاف الاسعار اللي بنعرضها هنا الناس بتشتري في الخارج. فالناس اليوم عندها وعي، واليوم في توجه متزايد نحو المنتجات الطبيعيه. طبعا هناك منافسه كبيره اليوم في المنتجات الطبيعيه، لكن احنا الوحيدين نتميز انه معادن البحر الميت هذه مش موجوده ولا في دول ثانيه. احنا هذه اللي بتعطي غنى وتميز لمنتجاتنا عن المنتجات سواء جنوب شرق آسيا، سواء تركيا، سواء أي دولة ثانية. البحر الميت هو فقط باعتبار يعني المنتج الفلسطيني الوحيد اللي بيقدر ينافس المنتجات الطبيعية الأخرى. طبيعي رباني كمان. طبعا رباني والحمد لله، يعني رغم القيود السياسية والصعوبات، لكن البحر الميت جزء من فلسطين وهو ثروة طبيعية لا تقدر بثمن. طيب دكتور، يعني تحدثنا عن السلامة والأمن والطبيعة، ويعني كل شيء يتعلق في البشرة للمرأة للرجل، في كل شيء موجود، لكن هنا كمان أيضا جودة عالية جدا، وبنفس الوقت أسعار بدها تناسب كافة الفئات اللي موجودة كمان. هذا بهم المواطن الفلسطيني. طبعا يعني الأسعار في متناول الأيدي كليتها، أي مواطن بيقدر يشتريها، وخاصة أنها في فلسطين بنسوقها تقريبا يعني بأسعار جملة. أوكي، الأسعار الخارج تختلف لأنه بيدخل فيها شغلات ثانية، تراخيص، وفيها عمليات شحن وتسجيل في الخارج وكذا، لكن كمنتج ضمن الأسعار المطروحة أعتقد منافس وملائم جدا جدا لمن يبحث عن أي منتج طبيعي ما يضر جسمه. طبعا لا ننكر في السوق هناك منتجات كيماوية بتراب المصاري، لكن احنا ندور على شيء رخيص ويأذي نفسه. لا، احنا بدنا نقدم شيء عالي الجودة بسعر كويس، بشيء يرفع كمان اسم فلسطين. سلامة. نعم، والحمد لله. طبعا السلامة والجودة هذه الأساس بالنسبة لنا. يعني ما دكتور، يعني انتم ممتدين، يعني انتم في بيت لحم الاصل ماشي. طب امتدادكم في محافظة الوطن لما بدهم منتوج الناس اللي بتشاهدنا وبتتابعنا عشان يعني من وين يعني موجود؟ هلا طبعا احنا في عندنا كمان على الاونلاين اليوم. نعم. فاي واحد بيقدر يتواصل معنا على الاونلاين، وبنقدر نعمل الدليفري. شركات التوصيل الحمد لله موجودة في الداخل وفي الخارج. طبعا في لنا بعض خلينا نقول زي وكلاء موجودين اللي بيوزعوا سواء في فلسطين الداخل أو في المحافظات الشمالية. وطبعا دائما احنا نبحث عن موزعين اللي يكونوا نشطين وعندهم استعداد يسوقوا مثل هذا المنتج. اوكي، وانه يكون عندهم اهتمام المنتج الفلسطيني، يعني ما يكون له اهتمام بس في الجانب المادي، لا، المنتج الوطني كمان لا تنسى انه بخلق كم فرصة عمل فلسطينية بخلقها. من هذا المنطلق انا ما بهمني اجيب بضاعة من الخارج مشان انا اسوقها، انا بهمني اني اشغل كمان المنتج هذا، مش بس المادة اللي فيه، انا التغليف بدي اياه فلسطيني، الكرتون فلسطيني، اي شغله في المنتج اللي بعمل كل جهدي انه يكون فلسطيني متاح بالجوده اللي بدنا اياها. دكتور، هل هناك متابعه ايضا وتقييم ايضا لكم كالبحر الميت من الزباين اللي بتسمعوا منهم؟ بتسمعوا شو مدى الردود؟ يعني الحمد لله دائما، يعني اللي بيستخدم منتجنا، خاصه السياحه على سبيل المثال، احنا بنبيع اللي بيتعاملوا بالسياحه، فبنعرفش لمين بيبيعوا، لكن بيجينا الفيدباك من خلال الايميلات اللي لنا. وفي ناس بعد ما برجع لبلده هو بيعود بيتصل فينا بقول انا شريت من محل كذا وكيف ممكن اني اشتريه، وانه مستعد السائح او اللي جرب منتجنا في الخارج عمليه الشحن مشان ياخذ عبوه او تنتين بتكلفه 4-5 اضعاف سعر العبوه، لكن لانه اقتنع بالكواليتي بالنوعيه وبالجوده فهو صار مصمم عليها. والحمد لله يعني المعلومات اللي بترجع لنا من الزبائن شيء بيرفع الراس، ايجابيه جدا. نعم، هذا شيء نفتخر فيه. دكتور، كمان المشاهدين بحبوا يطلعوا دائما على يعني هذه شركه مميزه ورائده وتعتمد على الطبيعه في منتجاتها، ايضا يعني مدى وصولكم للعالم في هذا المنتوج، لانه احنا بنفتخر يكون فلسطين مصدر وليس مستورد فقط. طبعا احنا زي ما حكيت لك، احنا اهم بالنسبه لنا هدفنا الاستراتيجي انه يكون شيء فلسطيني، وهذا هو باعتبار كانه سفير لنا للخارج. يعني انت لما تكون في الخارج وتشوف منتج مكتوب عليه صنع في فلسطين، ولا تنسى انه عندنا برضه اليوم كثير من المجتمعات في الخارج هي تبحث عن المنتج الفلسطيني وهي تقاطع المنتجات الاخرى، وخاصة منتجات اللي بتيجي من المستوطنات وغيرها. لما يكون شيء مميز هناك في الخارج في جهات متعطشة للمنتج الفلسطيني ومستعدة تدفع ثمن أكثر في المنتج الفلسطيني مقابل المنتجات الأخرى. فاليوم العالم صفى قرية صغيرة اليوم ضمن وسائل التواصل الاجتماعي والإنترنت، فإحنا كلياتنا متواصلين و24 ساعة، يعني بيقدر أي واحد يتصل فينا وفورا بنرد عليه، وإذا بده برضه عمليات الشحن ميسرة. دكتور، عندكم جملة
جمله ومفرق، والمنتوج ايضا يعني انتم بتشحنوه للخارج ايضا لمؤسسات، وكل زي ما قلت صنع في فلسطين، الناس تبتسم وتكون سعيده. يعني كم عدد المنتجات اللي الموجود اليوم في الشركه تقريبا؟ اليوم في عندنا فوق ال60 صنف موجود في الشركه، فلا زال انه دائما نبحث عن البحث عن شيء جديد. نعم. طبعا يعني هذا قطاع كبير جدا جدا، واحنا مقارنه مع غيرنا لا زلنا مبتدئين، ولكن احنا ان شاء الله ما دخل المده ما دخل المده في اسمه في الانتاج بقدر التقديم للناس الشيء الافضل. طبعا لا تنسى انه برضو انه احنا بتواجهنا عقبات ماليه، تسهيلات ماليه، وهذا القطاع بحاجه لدعم معنوي ودعم مادي وتسهيلات في الشحن، وحتى في احيانا في اجراءات الترخيص، عرفت؟ فقطاع هذا برجع كمان لوزاره الصحه. طبعا يعني احنا الحمد لله يعني علاقتنا مع اخواننا وزاره الصحه علاقه ايجابيه الحمد لله. يعني اللي بيقدروا عليه ما بيقصروا الشباب، ودائما موجودين. يعني بنرفع التليفون بدي اي شغله اي استشاره ما بيقصروا. هذه يعني كلمه حق تقال بالنسبه لاخواننا في وزاره الصحه. طبعا وزاره الاقتصاد دائما معنا، وفي عندنا كمان مؤسسات ثانيه زي بالتريد بتساعدنا في ترويج منتجاتنا في الخارج، واحنا بنشارك في معارض في الخارج في تركيا في ماليزيا في مناطق اخرى. فمن هذا المنطلق، وفي مؤسسات داعمه للقطاع الفلسطيني يعني اللي بنحاول نتواصل معها، لان زي ما حكيت لك احنا يعني هذا سوق كبير ومنافسه كبيره، واحنا بدنا نثبت وجودنا في الخارج، ومشان نثبت حالنا لازم نكون نقدم احنا الافضل دوما، اللي شيء نرى احنا نكون فخورين ونرفع راس بلدنا فيه. بعدين منتجاتنا تستحق اليوم. طبعا تستحق، وهذا منتج زي ما حكينا مميز ومش موجود. واحيانا انت يعني انه تتفاجئ انه مثلا تكون منتج بحر ميت مصنوع في الصين، كيف يعني؟ كيف صارت؟ عرفت؟ المنتج هذا مفروض خلص معروف مين وصل الى البحر الميت، غيره ما فيش يعني. عرفت دكتور؟ في شغله عن جد احنا بنحكي نتحدث بصراحه، يعني احنا نتحدث عن بعض الناس اللي بتلاقيهم طلعوا طلعه ممتازه مميزه وشيء رائع جدا، لكن لما بيكبر بصير يضعف في ايش؟ في المنطقه. ايوه، يعني هاي القصه يعني يجب ان نحافظ عليها كمان. احنا زي ما حكيت لك الجوده بالنسبه لنا هي مقدسه. نعم. اوكي، وانت كل ما نجحت كل ما صار التحدي اكبر عندك. عرفت؟ الصعود للقمه مش سهل، لكن الانهيار انت سهل وسريع، سهل جدا. واحنا ما بنطلع من منتج ولا سنه وسنتين، احنا نطلع على منتج استراتيجي اللي غيرنا يجي ويكمل في هذا المنتج. يعني احنا بلشنا في هذا، لكن ان شاء الله ابنائنا واحفادنا كمان انه حيكون لهم خطوات وبصمات اكبر منا، واللي يكملوا هذا المسار او الدرب اللي احنا مشينا فيه. طيب دكتور، كمان ايضا سؤال يعني بنوجهه كمان، انتم البيع بالجمله والمفرق، يعني كيف بدنا نوجه للناس اللي بيشاركونا وبتابعونا؟ الناس اكيد في ناس بتطلعوا علينا، في شركات بدها تتواصل معاكم على قصه انه جمله ومفرق. طبعا مؤكد، لانه تاجر الجمله برضه تنساش في عنده بده ياخذ نوع من المخاطره، بده يستثمر اموال، في عليه تكلفه شحن. ده في الخارج احنا بنعطي السعر في داخل المصنع، لكن اللي بده يكون في الخارج بيتحمل الشحن والترخيص في بلده وشغلات زي هذه، فدائما في سعر مميز. وطبعا بده يشتري منك قطعه، مش زي بده يشتري 1000 قطعه. نعم. فهذه كليتها تؤخذ بعين الاعتبار يعني. طب بدنا نقول انتم لآلئ البحر الميت، اوكي، شو بدنا نقول لآلئ الناس اللي بتتابعنا في هذه اللحظات من شركتكم الرائعه؟ يا سيدي احنا طبعا نفتخر بكل الناس وخاصه زبائننا والناس اللي بتبحث عن منتجنا، اوكي، وعن اي منتج فلسطيني. نحن يعني بنكون مبسوطين جدا لما نكون مشاركين في اي معرض في الخارج او في لنا زياره في الخارج وبنلاقي منتج مكتوب عليه صنع في فلسطين، نفتخر. بالعكس يعني شيء هذا لا يمكن وصفه شعوريا يعني من الداخل وعاطفيا، شيء يرفع الراس. فاحنا بالنسبه لنا ناس هم برضه هم جوهر، هم لآلئ إلنا، زباين لآلئ وثروتنا. نعم. واحنا هي علاقه تكامليه، احنا بدونهم لا شيء. عرفت؟ واحنا بنكمل بعض، احنا نسعى لتقديم الافضل لهم، وبرضه بصرنا انه ناخذ اي نوع من اي ملاحظه مهما كانت، والملاحظه السلبيه انا برحب فيها اكثر من الملاحظه الايجابيه. كمان احكي لهم على الصفحه طبعا احنا عندنا على الانترنت موجودين صفحه اللي هي deadseapeers.com، موجودين على التويتر، موجودين على الانستغرام، موجودين على السناب شات. فيفوت على الصفحه الالكترونيه لنا اللي هي deadseapeers.com، وحيلاقي كل التفصيلات وارقام التواصل والعناوين، كل ما هو جديد في عالم جديد. نعم طبعا دائما كومينج نيو شغلات ثانيه. وفي عندنا كمان انه
ضمن تخطيطنا الاستراتيجي لقطاع آخر بدخل في مستحضرات التجميل. إن شاء الله الأيام القادمة حنكشف عنها. واهم شيء كمان دكتور، انا بعرف عن شركتكم كمان انه مش فقط البيع، انما المتابعه ما بعد البيع. طبعا زي ما حكيت لك المتابعه ما بعد البيع، واللي بيشتري منا اي ملاحظه عنده يبعث لنا اياها. وزي ما قلت لك الملاحظه السلبيه بنرحب فيها اكثر من الايجابيه. الايجابيه اوكي على عيني وراسي، بس لكن السلبيه مشان انا اطور حالي، مشان اعرف انا في شغلات يمكن ما بشوفها. وانا زي ما حكيت احنا صناعه جديده، في ناس عندها خبرات ازود مني، فاي ملاحظه مشان نقدر نثبت حالنا اكثر بالسوق. فلانه في النهايه النجاح هو نجاح لفلسطين قبل ما يكون نجاح للآل البحر الميت، وهذا هدفنا جميعا. يعني زي ما حكيت انه نرفع اسم بلدنا، وين ما وصل منتجنا هو بيكون سفير إلنا في اي بلد وفي اي منطقه. اشكرك دكتور. لا شكرا على وجهك. شكرا لكم. بالتوفيق ان شاء الله. الله يسلمك وشكرا دكتور. وشكرا. طيب مشاهدينا ومتابعينا، يعني لآل البحر الميت للصحه البشره دائما السلامه والامن والعنوان الافضل لآل البحر الميت. يعني زي ما حكينا لكم شيء طبيعي وصنع في فلسطين كما تفضل الدكتور، انه لما نقول صناعه فلسطينيه بتنبسط تنشرح. فعشان هيك بنقول لكم ان شاء الله من مزيد لمزيد، ولآل البحر الميت بالعناية البشرة، سلامة، أمن، وأيضا جودة عالية وأسعار منافسة للجميع. مشاهدينا ومتابعينا نشكركم على وجودكم معنا، ولكن مكملين معكم في جولتنا في هذا البث المباشر من معرض فلسطين الدولي للتجميل. خليكم معنا بهالأجواء الحلوة. من وراء الكاميرا براء عمر، علاء الجلاد، ومني أنا منتصر العناني.